نمشيو دابا نضربوا بها واحد الدويره وسط المدينه. هذا الموتور هذا اللي بدات ال production ديالو من 2013، كانت قبل منه Z 750 اللي تحبسات حتى هي في 2013، اخر موديل فيها هو 2013. من وراها ولات كتخرج Z 800، ودابا اصلا حتى Z 800 ما بقاتش كتخرج، ولات في بلاصة Z 900. Z 800 حتى هي تحبسات. المهم بالنسبة ليا انا كتعجبني Z 800، كتجيني احسن من 900. ما عرفتش، عمري صاقت 900، ولكن في الشكل ديالها وداك الشيء كتعجبني 800 عليها. وداك الشيء عاوتاني كيبقى على حسب الاختيار ديال كل واحد، كل واحد وشنو كيعجبو. كاين عاوتاني اللي كتعجبو Z 900 كتجي احسن من هادي، انا بالعكس كتجيني هادي احسن. في السوق ديالها واخا هكاك ما معنكشاش بزاف، confortable في الجلسة ديالها زوينة، confortable تبارك الله، و maniable في السوقان، ما معنكشاش، ال guidon كيدور مزيان، ماشي نقولوا معنكشه بزاف وسط المدينه. وسط المدينة فهمتي تقدر دوز وسط طوموبيلات، ما مزاحماش بزاف كاع بحال les sportives، كيبقاو les roadsters واخا هكاك شوية مرخوفين، كتقدر تدور بهم مزيان، تقدر دير بهم اي حاجة بغيتي. كما شفتوا من قبيلة وحنا غاديين في الزحام، ماشي تحنطنا ولا شي لعيبة. هذه فيها ال pot à craie كما سمعتوا دابا. واخا انا ما عنديش مع داكشي ديال ال à craie والصداع بزاف، ولكن فيها صويت زوين تبارك الله. فيها 4 cylindres en ligne، 800 centimètres cubes، 800 centimètres cubes في ال cylindrée. فيها ال départ ديالها زوين بزاف تبارك الله، كتجرك. سمحوا لينا. حاجة وحده باش زوين يكون عندك ال pot à craie ولا شي pot اخر فيه الصداع شوية، انك في الزحام ما تبقاش تحتاج klaxonner على بنادم اللي غيخرج عليك على غفلة ولا شي لعيبة، غير بالصوت ديال الموتور كتفهمتي بحال كتعلمو، كتقول ليه انا جاي، بنادم كيرد معاك البال. ما كتحتاجش klaxonner ولا شي لعيبة باش بنادم يرد معاك البال، يعرفك راك جاي، من الصوت بنادم كيبقى ديما جاري معاك، ديما راد معاك البال، ما كتبقاش مبرزط من هاد الناحية هادي. هادشي اللي زوين في ال pot. اللهم بارك. La boîte à vitesses عنده فيها 6 ديال les rapports، 6 الفيتاسات. حنا صحاب l'XT مولفين على 5، الله يخليكم ما عندناش 6. المهم هذا فيه 6، ما فيه 6 الفيتاسات ماشي 5. كله تقريبا d'origine، ما مبدله فيه حتى حاجة، غير levier ديال l'embrayage وديال ال frein هما اللي مبدلين Rizoma. اما الشيء الاخر اللي بقى كلشي standard، كلشي ديالو. وال pot à craie حتى هو اللي مبدل، مبدلين غير les leviers وال pot à craie. الشيء الاخر كلشي فيه standard اللي كيخرج معاه من la maison. ايوا ايوا حتى واخا هكا كتقدر دير بهذاك السوقان ديال l'XT وتبقى تدور بحال ما هكا وتزاحم ما بين الطوموبيلات، فهمتي، ما كتحنطش بزاف. الرجولة مزيانه مزيانه وسط المدينة، السخونيه ديالها واخا هكاك ما كتسخونش بزاف. من الصباح حنا صايقين Z 800 في الزحام وكلشي، وراكم شفتوا ما كايناش سخونيه بزاف، الحمد لله مزيانه. اللهم بارك، كلشي على الصويت. غنمشيو دابا نوقفو نديرو لكم واحد ال cinématique الموتور، نوريو لكم كي كيبان واللعيبات، باش من بعد نمشيو نكملو لكم الفيديو، نكملو التسركيله ديالنا ونتيستيو واش كيكابري ولا لا، حيت ضروري خصنا نجربو الموتور واش كيكابري ولا لا، حيت ما كانش الموتور كيكابري ما عندناش لاش نشريوه. المهم نتلاقاو مورا ال cinématique. Not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, get too strong when I battle with the beast, bring a few on. The commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque. Never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. Feel the impact, yeah, break it open, leaving nothing f***ing intact. Hey yo, you been hacked, you're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey yo, we been back, your band stacking, see you flexing with the thin stack. Flexing on the we are. Hey bitch, you been whacked, I kill 'em all, feel a motherfucking impact. Yo, this a war zone, homie, say you ready and... احنا رجعنا لكم عاوتاني، نكملوا الجولة ديالنا. دابا خصنا نحترموا قانون السير، الواحد هو اللي يوقف شوية. باين هاد. جربوا الموتور واش كيكابري في الطويويله ولا لا. اول هزه تهزه شوية، نعاودو نتيستيو. فاش كالج هاد ال quatre cylindres في ال cabrage ديالو فاش كال شوية. عمري جربت نكابري بشي موتور quatre cylindres، اول مرة. المهم كنهزوه، كنحاول نهزو كنحاول نهزو deuxième. ايوا. المهم جربنا الموتور واش كيتهز. المهم هو انه كيتهز، داكشي ديال تبقى غادي به كيجي مع الوقت بشوية بشوية، كتولف على الموتور. اهم حاجة هي الهزة. المهم كاع داكشي اللي كنعرف على Z800 راني قلتو، لا نسيت شي حاجة قولوها لينا في commentaire، فيدونا وفيدو الدراري. المهم انا ان شاء الله غادي نحط ال fiche technique ديال Z800 كاملة، اللي خصاتو شي حاجة راه غيلقاها في ال description. باقي الثمن ديالها في المستعمل تقريبا كدير شي ما بين 75000 درهم و 80000 درهم تقريبا، حتى 8 ديال المليون في المستعمل. داكشي كيبقى على حسب الموديل وعلى حسب النقا. هادشي اللي كاين. l'assurance راه معروفة تقريبا حتى هي 2500 درهم ولا ما عرفتش 2700 للعام، بحال كاع الماطر كبار تقريبا. غتلقاو كلشي في ال description ان شاء الله.